لقد حازني وجد بمن حازه بعد، فيا ليتني بعد ويا ليته وجد. أسر بتجديد الهوى ذكر ما مضى، وإن كان لا يبقى له الحجر الصلد. سهاد أتانا منك في العين عندنا، رقاد وقلام رعى سربكم ورد. ممثلة حتى كأن لم تفارق، وحتى كأن اليأس من وصلك الوعد، وحتى تكادي تمسحين مدامعي ويعبق في ثوبي من ريحك الند. إذا غدرت حسناء وفت بعهدها، فمن عهدها أن لا يدوم لها عهد. وإن عشقت كانت أشد صبابة، وإن فركت فاذهب فما فركها قصد. وإن حقدت لم يبق في قلبها رضا، وإن رضيت لم يبق في قلبها حقد. كذلك أخلاق النساء، وربما يظل بها الهادي ويخفى بها الرشد. ولكن حبا خامر القلب في الصبا، يزيد على مر الزمان ويشتد. سقى ابن علي كل مزن سقتكم، مكافأة يغدو إليها كما تغدو، لتروى كما تروي بلادا سكنتها، وينبت فيها فوقك الفخر والمجد. بمن تشخص الأبصار يوم ركوبه، ويخرق من زحم على الرجل البرد، وتلقي وما تدري البنان سلاحها لكثرة إيماء إليه إذا يبدو. ضروب لهام الضارب الهام في الوغى، خفيف إذا ما أثقل الفرس اللبد. بصير بأخذ الحمد من كل موضع، ولو خبأته بين أنيابها الأزد. بتأمينه يغنى الفتى قبل نيله، وبالذعر من قبل المهند ينقد. وسيفي لأنت السيف لا ما تسله لضرب، ومما السيف منه لك الغند. ورمحي لأنت الرمح لا ما تبله نجيعا، ولولا القدح لم يثق بالزند. من القاسمين الشكر بيني وبينهم، لأنهم يزدى إليهم بأن يزدوا. فشكري لهم شكراني، شكر على الندى، وشكر على الشكر الذي وهبوا بعد. صيام بأبواب القباب جيادهم، وأشخاصها في قلب خائفهم تعد. وأنفسهم مبذولة لوفودهم، وأموالهم في دار من لم يفد وفد.
كأن عطيات الحسين عساكر، ففيها العبدة والمطهمة الجرد. أرى القمر ابن الشمس قد لبس العلا، رويدك حتى يلبس الشعر الخد. وغال فضول الدرع من جنباتها على بدن قد القناة له قد. وباشر أبكار المكارم أمردا، وكان كذا آباؤه وهم مرد. مدحت أباه قبله فشفى يدي من العدم، من تشفى به الأعين الرمد. حباني بأثمان السوابق دونها مخافة سيري، إنها للنوى جند. وشهوة عود إن جود يمينه ثناء ثناء، والجواد بها فرد. فلا زلت ألقى الحاسدين بمثلها، وفي يدهم غيظ وفي يدي الرفد. وعندي قباطي الهمام وماله، وعندهم مما ظفرت به الجحد. يرومون شأوي في الكلام، وإنما يحاكي الفتى فيما خلا المنطق القرد. فهم في جموع لا يراها ابن دأية، وهم في ضجيج لا يحس به الخلد. ومن استفاد الناس كل غريبة، فجازوا بترك الذنب إن لم يكن حمد. وجدت عليا وابنه خير قومه، وهم خير قوم، واستوى الحر والعبد. وأصبح شعري منهما في مكانه، وفي عنق الحسناء يستحسن العقد.